السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني المشاهدين والمشاهدات، الأصدقاء والصديقات، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد، نصيحة جديدة. اليوم غنهضروا إن شاء الله على الشباب اللي عندهم، يعني الشباب المبتدئة في الخدمة، أول expérience، الناس اللي تخرجات، الناس اللي دازوا les entretiens وبداو الخدمة ديالهم. نشوفوا المشاكل ديالهم كيعانيوها في الأول، يعني في مرحلة ال intégration، كيفاش نعاونوهم باش حتى نعاونوهم في النفسية ديالهم اللي كتكون في الأول. صراحة النفسية تعبانة، الانسان تيكون غادي في ال transport وتيخمم اش غندير، اش غنفعل، تالف ما عارفش. يعني الحوايج هادو خصنا نحاولوا اننا نشوفوا الشباب ونعطيهم نصائح باش يمشيو مزيان ان شاء الله في l'intégration. Donc les problèmes اللي كاينين في الاول، كيتكون الانسان ما عارفش، ما فاهمش. الا ما كنتيش ما فاهمش les objectifs ديالك ولا ما عارف les objectifs ديالك، راه غتكون تالف. اول حاجة خصني نعرف les objectifs ديالي شنو هما. كنشوف عند ال responsable ديالي، كناخذ les objectifs ديالي وكنعرف، حيت بعض المرات كتلقى كيخليك تالف، responsable كيخليك تالف، اما كتلقاه هو مشغول ولا هو مشارجي، يعني فهمتي، ما كيعطيكش واحد الوقت. راه ماشي زعما انه ما كيعطيكش وقت exprès، كتلقاه هو مشارجي وفهمتيني ما عندوش الوقت اللي غيجي يجلس معاك. انت خصك على الاقل انت تبدا تقلب تجبد من عنده شنو هما هادو، شنو هما الحوايج اللي خصنا نديرو، شنو ما خصنا نفعلو، شنو هما les objectifs ديالنا، فين باغي نوصلو. يعني انت كتبقى تسول، كنمشي نسول باحترام، ديما كنسول وكنسول باحترام. عافاك نقدر توريني هذه، عافاك يقدر واحد يدور فيك، واحد غيبغي يدير، ولكن ماشي مشكل. انت خصك تتعلم دابا، يعني غير اسمع في حقك، خصني نتعلم باش ما كان خصني نتعلم، خصني نعرف، خصني ناخذ المعلومة. Donc الا عرفتي les objectifs ديالك، donc كتولي فاهم جاي في ال transport، عارف شنو غندير انايا جاي للشركة، عارف شنو غندير، يعني عارف اليوم شنو عندي، هاد ال tâche هادي غندير، هاد ال tâche هادي غندير، هاد ال tâche هادي غنهضر مع فلان، غنصيفط ايميل فلان، غندير هادي مع فلان، غنشوف هادي مع فلان، يعني بحال هادشي هذا تكون عارفو. Donc خصك اول حاجة تعرف les objectifs ديالك، هادو هما الاساس ديالك في الخدمة، تكون عارف les objectifs ديالي. ثاني حاجة خصني نسد الفم ديالي، خاصني نهضر غير كنهضر، نحاول نسمع اكثر من نهضر. يعني الا سمعت بزاف راه كت absorber، كتاخذ المعلومات، غير خذ كل ما خديتي المعلومات كل ما كتربح انت، فهمتيني. يعني هادشي هذا يعني داخل في l'intégration، خصك تسمع. حاجة اخرى، نسد فمي ما بقاش كنهضر، لان صحاب المواصلات حتى هما تيكونوا صراحة بزاف في اي شركة هذه، راه كلشي عارف هاد القضية هذه، صحاب البوينغ، صحاب ال TGV، يعني هاد الناس هادو كاملين تيكونوا في اي شركة كتلقى فيها المواصلات، كيبغيو يجبدوك لسانه، كيبغيو فلان هذاك فعال، فلان دار، انت ديما ما نعرف، السيد مزيان الله يعمرها دار، فهمتيني. ديما حاول انك مين سبق المهم ترتاح، يعني باش ما تطيحش في شي مشاكل، لان اغلبية الناس، اغلبية التجارب راه كيدازوا من المرحلة هذه، كيبغي يجبدوا لسانو، كيصدق يهضر في الاخر، كيهضر في الشاف ديالو، كيجي الشاف ديالو تيحط عليه، وراكم عارفين. يعني ديما نعرف l'objectif ديالي شنو هما، نسد فمي ونسمع. ثلاثة النصائح: نسمع، نعرف les objectifs ديالي، ونسد فمي، وغادشي مزيان. الله يوفقكم، الله يسهلكم مأموريه. شكرا.